السلام عليكم ورحمة الله. حلقة حلم أشرف الأولى بالجزء الثاني كانت نهايتها أسطورية كتير. كان أشرف ممكن يقتل قدير، بس الشخص اللي منعه هو خضر. ليش منعه؟ لأنه بده يوصل للشخص يلي فوق قدير ويلي بده يورط الأيتام بعمل المخدرات. شخصية دنشار شخصية حتكون دموية كتير. ليش؟ لثلاث أسباب. الشخصية راجعة للانتقام، والشخص اللي بيكون راجع للانتقام من وقت كتير هذا الشخص ما بيكون في رحمة بقلبه. السبب الثاني، أشرف ما بده الأيتام يدخلوا بعمل المخدرات، وهذا دنشار بده يدخلهم، فلهذا الشيء رح يكون هذا السبب الثاني للعداوة. السبب الثالث يلي هو هلأ ما ظهر وبتوقع الشخصي رح يصير، دينشار رح يحب نيسان، وهذا الشيء اللي هو خط أحمر عند أشرف. فهذا ممكن يكون الشيء الثالث اللي حيكون سبب العداوة الكبيرة بين الاثنين. فإذا حابب تتابع آخر الأخبار، آخر التوقعات، عيد العرض، ما عليك إلا تشترك بالقناة على اليوتيوب وتتابعني على التيك توك. شكرا لكم جميعا على المشاهدة، بتمنى لكم مشاهدة ممتعة للحلقة الثانية. سلام.